إذاعة الشباب من تونس. عسلامة، مرحبا بكم tout le monde على موجات إذاعة الشباب. كالعادة Music Box يستدعى les DJ باش يجيو بحذانا لإذاعة الشباب. عندنا اليوتيوب كالعادة. ايمن على digital، oui، تهبط كل جمعه تهبط حلقة ويشوفوها الناس على اليوتيوب وان شاء الله تعجبهم. مرحبا بك ايمن. بيك. عايش semaines تو ما جيتش. والله اشغال ومشاغل معناها ما خلتنيش نجي، donc على غالب وهنا رجعنا معاكم، وان شاء الله فما برمجة شتوية حلوة برشا وباش نقدموا برشا وباش نعملوا حاجة مزيانه برشا. ان شاء الله. alors معنا دي جي اسمه وليد عون الله هكا. عون الله. وليد ستايل وان، مرحبا بك في اذاعة الشباب. merci beaucoup، عايشكم عايشك. alors comme début تحكي لنا شوية على ال début نتاعك. bon انت جيت بحذايا لاذاعة الشباب قبل. حكينا على ال début. اي اكيد. باش الناس تتعرف. تعرف بالطبيعه، صحيح. تعاود لنا شوية petit récap صغير. OK، وليد عون الله، دي جي ستايل وان. بديت عندي presque 11 ans كي 2010، بديت 2011، بديت نخدم في des boîtes de nuit صغار برشا، معناتها مش كلي معروفين، كان juste حد نتعلم عليهم ونتعلم فيهم، فهمت. شوي شوي بديت انا نقرا، كنت نقرا في الباك وقتها، هي كملت الباك نتاعي، بعد première année fac، première fac باش بديت معناتها بديت هكا تتحرك شويه. نتحرك شوية في الموسيقى هكا شويه، نقرا شوية موسيقى في الليل، فهمت، شوية شوية نتاع week-end ات تاع نهار كان، فهمت. هذيك هي الحكايه، هيك بديت بشوي بشوي لين ولات تعلمت تخدم في des boîtes de nuit معروفين في حمامات. شوية بشوي بشوي لين يعني الواحد بشوي بشوي يطلع. بالطرف بالطرف يطلع، فهمت. تعرفت تطلع برشا بالطرف. اكيد، معروف. برشا des clients يجيوني برشا، فهمت، المحل عيطوا لي، الحمد لله يا ربي. الحمد لله. بشوي بشوي. bon ما عادش الموسيقى اللي ترى اللي bon اللي بديت بها. اللي بديت بها. انا بديت في tout ce qui est commercial، معناتها ما بديتش، ما خدمتش حتى، ما خدمتش type معين تاع موزيكا، خدمت commercial، نمشي للمحل نشوف شنو نلعبوا موزيكا نتاع les genres musique. الطلبات. الطلبات تاع ال client. الموسيقى تاع commercial ما عندهاش برشا تو، presque 4-5 سنين. لا، احنا في حمامات قبل، انتم تو عندكم في تونس هنا بدات تو عندكم 4-5 سنين. احنا في حمامات à la base نتاعنا commercial، في حمامات ما نلعبوش، ما عندناش style نتاع underground تلعب تكنو درا شنو، عندنا quelques بلايص هكا يلعبوا فيه، يلعبوا كارتين معروفين هذوك، اما المحلات الاخرين الكل تلقاهم كلها commercial، تلعب rétro من الاول، R&B و hip hop الجو هذاك، وشوية كابتين كي ما عادش commercial house طالع، فهمت، و dance تقبل والجو هذاك و tech house تخلط، معناتها تخلط. توا طلع l'afro، فما l'afro. تويك طلع l'afro، تويك طلع برشا، ولا l'afro ماشي برشا، ولا حتى ال underground ماشي برشا مع l'afro، فهمت، ولا يدخلوا les instruments تاع. يخدموا ميكساج باهي. هذاك علاش، هذاك علاش لان تو ال presque DJ الكل تلعب في l'afro، فهمت، هذاك ماشي برشا. زيد كمان بلاك كوفي زاد لانساها على الاخر. بلاك كوفي ما نحبش نحكي فيه معناها في l'émission خاطر العباد يقول لك العب لي musique بلاك كوفي، وهي شيء musique ال afro، معناتها afro house. الناس يحبوا الاسم ويحبوا ال buzz. ال buzz. ولا راهو عادي جدا معناها راهو. pourtant اغنية مش حاجه. ماهيش حاجة واو معناها. ماهيش واو، حاجة عادية. باهيه، يعرف باش معناتها اي دي جي اخر. اي دي جي اخر يخدمها، فهمت، اما هو عمل معناتها عمل buzz روحه وخدم برشا بلايص، عمل هكا علاش، فهمت. هو c'est un pro. خرج عليه الجو هو. انا يعجبني، bon يعجبني كدي جي، معناتها يلعب بيد واحدة تبارك الله. حلو، والاكتورات ما يخدمش بال les instrus الاخرين، فهمت، سما حاجة باهيه برشا. انا من الاول ما كنتش بيدي يدو هكا، فهمت، الاخي طلعت برسمي عنده كافيه شوية مسكين. ايوا. وصل، اما وصل على الاخر. bon ماش تو الموسيقى تحسها ماش كل محل كيفاش، لكن فما محلات تو يخدموا في les bandes ويخدموا في الف ليلة وليلة و disco عربي. الموسيقى بدلت جملة كل خاطر تحس كل مرة تجيك période نتاع موسيقى جديدة تلانسا، تتعدك 5-6 سنين بها هكا، بعد لفت قطعه تحت، تعاود ترجع style تاع موسيقى اخرى 5-6 سنين يخلقوا منه. انا نذكر 2012 دخل معناتها الجو نتاع deep house، بعد ولا underground، معناتها deep tech الجو هذاك، معناتها mélodique معناتها. فهمت، وقت التكنو. مشى برشا التكنو، نحكي معناتها techno mélodique، معناتها طايح شوية mélodique. مشى برشا. مشى 5 6 سنين بعد ما عادش فما شيء. الجمله. تقلبت جملة الحكايه، ولاو دوروها hip hop، جو الموسيقى هذيك R&B وذاك هذاك، فهمت؟ لين تو وصلوا العربي. والعربي. دخلوا العربي ولاو يعملوا في مهرجانات، تو يعملوا كيما disco عربي معروف، فهمت؟ وجوهم، فهمت؟ وال show نتاعهم، فهمت؟ ما هذا يطيح. هذاك يطيح كوت، يطيح برشا قيمة الدي جي. تولي الدي جي واحد واحد يولي في العربي باش يرضي العباد اللي مشاو البلاصة هذيك سمعوا درا شنو. صارت لي حتى انا صارت لي قداش مره، يجي يقول لك حط الديسكو العربي، يجي انت تدخل تقول ما يقوليش ديسكو العربي، ما يقول لي مثلا انا توا انا ما عامل معناها contrat مع مولاي المحل ولا gérant باش نخدم style نتاع موزيكا. انا ما نخليش من روحي انه نسربي للناس الحاجة اللي يحبوها، وما نخليش من روحي ونحط لهم كعيبه عربي. هاي لازم. اما ديما هما يحبوا يزيدوا. يحبوا يزيدوا. donc تلقى روحك تلعب في hip hop، R&B، تلقى روحك زاد تلانسي ثلاث اغنيات. معناها تلعب في العربي باش الناس تحب. هذاك قاعد يصير لنا، هذاك قاعد يصير لنا. احنا مهمتنا. هذاك هي ما تسمعهمش تولي معناتها يولي ما عادش مطلوب برشا، يولي تلف سايب علينا منه هذاك، ما عادش نعيطوا له. بعيد برشا على اي، بعيد برشا على الجو، ما يخليش العباد. لازم تكون عندك mise à jour معناتها. لازم ديما تتبع ال tendance شنو موجود تو. تلعب les styles الكل زاد، مش تقول لي مش تقول لي لا ما نلعبش انا R&B، ما نلعبش انا، نلعب كان تكنو كهو، تكنو كهو في دارك. اسمع على روحك، هذاك هو. تحب مغروم انت بتكنو، اسمع روح في الدار ولا فما des événements spéciaux عملوهم، حاول باش فهمت تمشي تفتح مواهبك فيهم، فهمت؟ bon. يعني ما خاطر تجي في محل commercial، محل نتاع كليونات بخال، تلقاهم في كبار في العمر âgés ولا صغار على الاخر، ترى العباد الكل مش تعبوا تكنو، مش تعبوا تكنو، كلها تفسع، فهمت؟ alors الليلة شنو باش تسمعنا مالا؟ باش نسمعكم Afro house، Afro house اليوم باش نسمعكم، مطلوب هذاك المطلوب. حبيت les jeunes اللي يسمعوا فينا ولا الناس الكل معناها يحبوا حاجة مزيانه. ما حاجة مزيانه تسمع، مزيانه نظيفه. حلوة حلوه. وتربي حاجة باهيه. merci beaucoup انتم على الاستضافه، يعطيكم الصحه. انا مفتوح للناس الكل. عايشك، انا من نابل، راه جيت من نابل وجاونا برشا ناس من الحمامات. الحمامات. جاونا. معناها اللي يسمعوا فينا الكل ويتفرجوا فينا راهو معناها مفتوح للناس الكل. يعطيكم الصحه، merci beaucoup على الاستضافة ولا. نقدموا حتى شوية ل les jeunes اللي طالعين، خاطر بالحق معناها بلادنا راهو تفيزي ناس معروفه، مع احترامي المارو دانجر ميس ام البرشا معناها الغوار، الناس الكل يسمعوا فينا معناها يلعبوا راهم يفيزيو للناس هذوك. احنا عندنا فرصة باش نحلوا للناس الكل باش يراوهم ويسمعوا موسيقتهم، وعلاش لا يدبروا خدم ويدبروا معناها. يعطيكم الصحه، عايشك خويا، عايشك. حاسيلو نقعدوا مع ال set نتاع وليد جي وليد وراجعين. صارت تعجبكم. اذاعة الشباب من تونس. for reasons that are not at all my mother. I have learned, more like inherited a heart that chooses to crucify itself because it loves, a heart that chooses to see only the good and the best of monsters, a heart that will love even when it bleeds. I have learned, even when his actions keep waving red flags. I have learned. I bet you my bottom dollar that man. Some don't want it. I said goodbye, baby. No, no. إذاعة شباب من تونس.